من المصائب التي يعتقد بها الشيعة أنهم يزعمون في كتبهم أن الإمام يستخدم التقية في الدين في التشريع. فمثلا ونحن نسألهم هل يجوز استخدام التقية في التشريع؟ فمثلا على سبيل المثال يرون بعض علماء الشيعة أن الرواية حرم النبي صلى الله عليه وسلم لحوم الحمر الأهلية ونكاح المتعة في خيبر، يقولون أن الإمام علي روى هذه الرواية تقية، أن قول الإمام بهذه الرواية تقية، والإمام ممكن يقول ما هو مخالف للشرع تقية. أعوذ بالله، أي دين هذا؟ أي دين يعتقد به هؤلاء؟ أنا أضرب لك مثال أخي الكريم. هل يصلح أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخرج ويقول للمشركين نعم لكم الحق أن أنتم تعبدوا هذه الآلهة، ولكن يعني اعبدوها واعبدوا معها الله، يعني اجعلوها شفعاء ما فيش مشكلة وسطاء واعبدوها واطلبوا منها، ولكن الله هو الإله الأساس. وما حد يكلمه يقول ده أنا كنت بقول هذا تقية. بالله عليكم كان يصلح نبي من الأنبياء يقول ذلك؟ لماذا حدث الافتراق بين الأنبياء وبين قومهم ممن لم يؤمنوا بالله تبارك وتعالى؟ فكيف يقول هؤلاء أنه يجوز أن يستخدم الأئمة التقية؟ علمتم أن هؤلاء يطعنون في آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بشتى أنواع الطعنات؟